bienvenue sur votre chaîne Bac TV Maroc. Aujourd'hui, on va voir la deuxième partie du chapitre limite d'une fonction numérique, niveau première année baccalauréat scientifique. Donc, dans cette partie, je vais vous expliquer ce que signifie la limite infinie en un réel, c'est-à-dire la limite infinie d'une fonction lorsque x s'approche d'un réel, d'un nombre réel. Alors, يعني غادي نحاولوا نشرحوا شنو هي النهاية ديال واحد الدالة f، نهاية اللي يعني غير منتهية، ليميت انفيني، حينما x ولا lorsque x tend vers un réel، يعني فاش x يقترب من واحد العدد حقيقي. فوقاش ممكن نقول بأن la limite de cette fonction est infinie، soit plus l'infini, soit moins l'infini. Donc, soit f une fonction définie au voisinage d'un réel a et pas forcément définie en a. Donc يعني f ممكن تغير تكون معرفة بجوار a، ماشي ضروري تكون معرفة في ذاك العدد a بالضبط. On dit que f a comme limite plus l'infini lorsque x tend vers a si l'intervalle a plus l'infini, l'intervalle a plus l'infini contient tous les images pour x suffisamment proche de a. يعني أن هذا الانترفال من a حتى plus l'infini، هذا المجال هذا الانترفال في هذه البلاصة بالضبط اللي كتهمنا من a حتى plus l'infini يعني كيحتوي على جميع الصور ديال لو نومبر اكس فاش تيقرب هنا من ا. عندي لو نومبر ا هو هذا، يعني ان فوق ما اكس تيقرب من ا سوا tout en restant plus grand de a ou tout en restant plus petit de a، يعني à la droite de a ou à gauche de a. يعني كل ما اكس تيقترب هنا من a soit à droite ou à gauche، toutes les images de ces nombres، les images كلهم تيكونوا في هذا الانترفال كامل a plus l'infini، يعني كاع الصور ديال هاد الاعداد كلهم اللي جايه قريبه هنا من a في هذا المجال. بالنسبه يعني مثلا هذا العدد هذا ها هو ليماج ديالو غادي تكون هنا، هذا العدد هذا اللي قريب من a حتى هو ليماج ديالو بالنسبه لاف غادي تكون هنا. يعني ان جميع الاعداد اللي تتكون هنا قريبه من هذا العدد a، les images toutes les images se trouvent dans l'intervalle a plus l'infini. Donc dans ce cas on peut noter que la limite de la fonction f de x lorsque x tend vers a، يعني فاش x يقرب من a كتساوي plus l'infini. صحيح؟ بالنسبة لهذه الحالة ممكن نوطي بحال هكا، ممكن نزيد هنايا a plus، فاش نكتب a plus أو لا ممكن نكتب بحال هذا الشكل x tend vers a tout en restant plus grand que a، la limite de f de x égale à plus l'infini. et ممكن نوطي بحال هذا الشكل عاود عندي لا ليميت، يعني هذا الشيء كله صحيح بالنسبه لهاد الداله، هاد الحاله هذه اللي عندي x tend vers a moins، يعني ان x على اليسار ديال a، يعني هاد الاعداد x تيجي من اليسار ديال a وتيقرب عند a tout en restant plus petit de a، يعني تاع f de x كتساوي هنايا plus l'infini. او ممكن نوطيها بهذا الشكل la limite de f de x lorsque x tend vers a tout en restant plus petit de a égale à plus l'infini. إلا كانت عندي la limite à la droite de a كتساوي la limite à la gauche de a، donc ممكن نكتب tout simplement que la limite lorsque x tend vers a de f de x égale à plus l'infini. Ça fait هنا عندي
A بلس يعني أن العدد إكس تقرب من أ ولكن كبير من أ على دغوات دو أ. دونك ممكن نوطيها بهذه الطريقة أو بهذه الطريقة، يعني إكس يبقى دايما كبير من أ، أو حتى لا ليميت أغوش دو أ يعني في لابوش في اليسار ديال أ، أو لا إكس إي بلو بوتي كو أ يعني تيقرب من أ ولكن بوتي كو أ يعني مازال موصلش لعدد أ، يعني سواء في هاد لابارتي على دغوات دو أ أو أغوش دو أ دائما كنلقى بأن لا ليميت أو الدالة الصور كتكون كبيرة كتمشي بلوس لانفيني. دونك ممكن نوتي tout simplement que la limite de f de x égale à plus l'infini lorsque x tend vers a. ممكن نلقى حالات أخرى على حسب الدالة، ممكن مثلا نعطيكم هذه الحالة كتكون لا ليميت على دغوات دو أ ماشي بحال لا ليميت أغوش دو أ، مثلا بحال هاد الحالة بحال هاد الدالة مثلا بحال هكا، وهاد الدالة راكم شفتوها ديجا من قبل العام اللي فات في لو ترون كومون. فهاد الحالة شنو ممكن نقول؟ فهاد الحالة تنلاحظو بأن لا ليميت de la fonction f de x lorsque x tend vers a et x plus grand que a شنو هي؟ يعني على اليمين ديال a يعني x مازال كبير من a ولكن تيقرب لعند a. هنا لا ليميت فين تتمشي الدالة؟ تبقى تلاحظ غير الدالة فين تتمشي، كتمشي بلوس لانفيني، دونك لا ليميت هي بلوس لانفيني. اوكي مي لا ليميت lorsque x tend vers a tout en restant plus petit que a ou à gauche de a ممكن نكتب هنا a plus وهنا a moins راه بحال بحال de la fonction f de x et moins l'infini، لحقاش هنا كل ما x تنلاحظ انه قرب ل a ولكن في على اليسار يعني à gauche de a tout en restant plus petit que a la fonction f فين تتمشي؟ كتنزل لتحت، يعني هاد الاعداد هادو كلهم فين غادي نلقى الصور؟ نلقى الصور هنا هادو كلهم شحال ما زدتي كتلقى الصور هنا كتمشي الموان لانفيني، دونك هنا غادي نكتب موان لانفيني. طيب لانتربريتاسيون جيومتريك ديال هادشي اولا يعني غرافيكمون ولا جيومتريكمون كيفاش ممكن نعبر عليها؟ فاش تلقى بحال هكا هاد الحاله فاش اكس تيمشي لواحد لو نومبر ريال وكتكون يعني لا فونكسيون عندها اون ليميت انفيني سواء بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. لانتربريتاسيون غرافيك ديال هادشي شنو هي؟ دونك سي الا كان عندنا لا ليميت ديال كون اكس طون فيغ ان ريال ضروري هنا يكون عندي ان ريال دو اف دو اكس سوا تكون بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. دونك شنو ممكن نقول؟ كو لا دغوات x égale à a كتاخد هاد الجوج x تساوي a et un asymptote vertical de la courbe CF ou de la courbe représentant F. Ça y est, عقلوا مزيان على لي زانتربريتاسيون غرافيك ضروري تعقلوا عليهم. دونك دابا غادي ندوزو لي كا دي فونكسيون ايزيال اللي حنا اللي عارفينهم اللي تيكونوا دي فونكسيون معروفين باش ممكن من تما ندوزو ان شاء الله لي زوبيراسيون في لا تروازيام بارتي اللي هي يعني واحد الجزء مهم بزاف في هذا الدرس هذا. كا دي فونكسيون ايزيال بور عندي بروميير كا pour la fonction 1 sur racine de x. بالنسبة لهاد الدالة هادي لا ليميت ديال 1 sur racine de x هي بلوس لانفيني كون x tend vers 0. كما كتعرفوا يعني x تيقرب بزاف لصفر. إلا كان x مثلا عندك 1 على جذر مربع 0.00000 مثلا 1، يعني إلا قسمتي 1 على واحد العدد صغير بزاف ديجا عنده لا راسين صغير بزاف، شنو يعطيك هادشي؟ يعطيك واحد العدد كبير بزاف، يعني ان الداله كلها يعني فاش اكس بوحدها
تيمشي لواحد تيقرب من الصفر بزاف الداله كامله كتمشي لبلوس لانفيني. ممكن نعوض راه لا ليميت راه ممكن تعوض راه حتى هي تعويض. ديجا قلتها في البارتي الاولى راه باش تحسب اون ليميت ممكن تحسب اف ديال داك العدد راه كتقرب له. دونك لا ليميت باردون لا ليميت نتاع 1 سور راسين اكس دائما فاش اكس تمشي لزيرو دونك سي بلوس l'infini. Pour la fonction 1 sur x également, la limite, هنا اللي خصني غير ننتبه دائما عندنا la limite quand x tend vers 0 tout en restant plus grand que 0 أو على اليمين ديال الصفر يعني على اليمين 0 بلس يعني أنك تقسم بحال هكا يعني حيد غير لو راسين بحال هكا يعني على اليمين الصفر يعني العدد راه x تيقرب للصفر ولكن تيبقى دائما كبير من صفر دائما 0.000 كذا كبير دائما من صفر. دونك في هذه الحاله هذه ممكن نقول بان لا ليميت غتكون شي حاجه كبيره نلقى بلوس لانفيني مي لا ليميت كون اكس تون فيغ 0 tout en restant plus petit que 0 يعني بحال هكا انا كنمشي كنقرب من صفر ولكن كيبقى دائما العدد سالب يعني دائما صغر من الصفر. هنا واحد على شي حاجه سالبه راه غادي نلقى عدد كبير ولكن ممكن نلقاه سالب ناقص شي مليون ولا شي حاجه يعني العدد يبقى سالب دائما. دونك on dit que la limite de 1 sur x lorsque x tend vers 0 et x inférieur à 0 c'est moins l'infini يعني يبقى العدد سالب غنمشي عند moins l'infini ماشي بلس l'infini هنا. lorsque نمشي للداله 1 sur x au carré 1 sur x au carré حنا كنعرفوا بان لو كاري بالنسبه الى كان x غادي يمشي x تون فيغ 0 بلس يعني x كبير من 0 بحال هكا ولكن تيقرب ل 0. منين ندير هنايا لو كاري من نحطو هنا لو كاري دونك راه غتقسم واحد على شي حاجه اللي صغيره بزاف دونك دائما غادي نلقى بلس لانفيني. فاش يكون اكس هنا غادي يمشي لزيرو موان دونك موان نزيد هنا واحد لي موان ها اكس اصغر من الصفر ولكن تيقرب بزاف من الصفر. شنو غادي نلقى هنايا فاش نديرو لو كاري حنا عارفين اي عدد واخا يكون ان نومبر نيجاتيف افيك لو كاري ينغون بوزيتيف تيرجع ليه عدد موجب وواحد على عدد موجب ديما تيبقى موجب. دونك فاش يكون هنا عندي داك الاس بير فاش يكون تماك الاس بير دائما soit x tend vers 0 plus ou x tend vers 0 moins, ça donne plus l'infini toujours. Car la puissance est un nombre pair. Généralement, on a comme qaïda là, plus généralement, lorsque x tend vers 0 et n un entier pair, إذا كان n un entier pair دائما هنا في plus l'infini دائما غادي نلقى هنا plus l'infini. صايي يعني سواء x كان تيقرب من الصفر على اليمين او على اليسار دائما تلقى بلس لانفيني. دونك تنقول lorsque x tend vers 0 de 1 sur x à la puissance n égale à يعني لا ليميت نتاع ديك الداله هي بلس لانفيني. مي الا كان عندي ان اونتي امبير في لا بويسونس هنا دائما هنا خصني ننتبه مزيان خصني نعرف واش x غادي يمشي ل 0 بلس يعني ان هاد الداله هذه هنايا اللي تحت هاد x غادي يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. كان هنايا يعني كان هذا ان نومبر امبير وكان اكس غادي يمشي يعني اكس طون فيغ 0 مي ان نومبر بوزيتيف دونك نلقى ان سور بوزيتيف هو بلس لانفيني. مي الا كان عندي اكس غادي يمشي طون فيغ 0 ياك اكس طون فيغ 0 مي اكس انفيريور ا 0 يعني ان اكس على بويسونس ان غيكون ان نومبر نيجاتيف و 1 sur le négatif غادي يكون دائما نيجاتيف دونك سي موان لانفيني كي بحال القواعد ديال الضرب الا بغيتو تعرفوا هاد القسمه ولا الضرب نفس الشيء. كنتمنى دونك هاد لا بارتي تكون يعني فهمتوها مزيان. ان شاء الله لا تخوازيام بارتي غادي نعطيكم يعني لي زوبيراسيون يعني لا سوم دي دو فونكسيون لو برودوي دو فونكسيون لانفيرس لانفيرس مثلا ديال اون فونكسيون بحال هاد الحاله هذه راه لانفيرس دي فونكسيون او لا لو كوسيون دو فونكسيون ان شاء الله. وغادي نشوفوا دي فورم انديتيرميني كيفاش ممكن نحيدوا هاد
déterminer soit par utilisation de conjugué ولا par factorisation. غنحاول نشوف هذا الشيء في المراحل المقبله من الدرس ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا لنا على زر الاعجاب والاشتراك والجرس، تفعيل الجرس باش يوصلكم منا الجديد ان شاء الله. لا تخوازيام بارتي انا كنوعدكم انكم غادي تزيدوا تفهموا ان شاء الله الدرس. حاولوا تعقلوا مزيان على هذا الشيء اللي درنا حاليا دابا. لا تخوازيام بارتي مهمه بزاف بزاف، كنتمنى انكم تتبعوها حتى هي. الى كاتريام بارتي ان شاء الله غنبداو في لي زيكزارسيس، وكنظن انكم غادي تكونوا فاهمين هذا الدرس الا تبعتوا لي 4 بارتي. وبالتوفيق للجميع. السلام عليكم.